شباب، شلونكم؟ سلامة الحجية، فدوى عليكم. ان شاء الله شغلة بسيطة تعدى على خير. معلاوي، انا الظهر تخافون حياتي. مسجات يقولون كل سفرة اخذ امك وياك، ليش؟ انا طاقت لك صورة حلوة، بس انتم ما تدرون بين 1000 صورة الا طلعت صورة واحدة حلوة، بين 1000 صورة وانتم تخيلوا. احنا قاعدين منو جنوار خالو رضوان. محمد خالتنا. مسافر بتركيا بالروح، مشتاقين خالو. بس شنو البدي full حسابه، بس حسابه صار مطر. 9 بديات اطلبك، الكارت زراعات بنك، البطاقات اريدك تعبي لي بيها $2000. لك اياها. مسافر اني. 1500 ليره. ماكو، مو كل خال خال، وخالي نعم الخال، خالي يخيط الما يرهم الهنزر. نشت تمح لخاله وقالت تتصور ها يا كافي. ابو الصوف، مشتاقين حبيبي. حبيبي على نورت والله. ابوي لو يشوف الوشم. الله زعل. مو وصلنا اربيل الحمد لله والشكر، واكيد فندق كابيتال، يعني ما غيره. الحمد لله والشكر، كانت السفرة كلش حلوة وكلش سهله. والحلو بالموضوع انه اتصور حسب ما فكرت وحسب ما استنتجت انه جينا على الخطوط الجوية العراقيه، واتصور الطيارة كانت جديده، كانت فد شي يجنن. رحله عمرك.